الحلقة السابعة بتبلش بعد مرور 7 ساعات بس على بداية الحرب، وبتوصل الأخبار لواجيما إنه قوات سي قدرت تسيطر على قلعة كوزوريو. المعركة ما كانت سهلة بالمرة، لأنه جنود ياماتو قاتلوا بشراسة وعنف مش طبيعي، ومشان هيك قوات سي أكلت ضربة كبيرة وخلفت خسائر كتير كبيرة كمان. وكمان أتيروي انصاب بالهجمة الليلية على كانازاوا ضد الحاكم ساتو، بس نفد من الموت بأعجوبة. وجيما بتطلب منهم يخلوه يرتاح ويروق لأنه عنصر أساسي وورقة رابحة بالحرب الجاية. بعدها بتوصل تقارير تانية بتأكد سقوط قلعتين كاتسوياما وأونو، وبهالطريقة بكونوا سي سيطروا على كل أوكويتسو بأقل من نص نهار. ورغم كل هيدا، واجيما ما شايفته نصر كامل لأنها عارفة إنه ريومون انسحب لفوكوي. كرامال هيك بتقول إنه المعركة الحقيقية بعد ما بلشت، وإنه هدفهم هلأ هو يصطادوا الجنرال ريومون. بفوكوي بتوصل الأخبار الكارثية لريومون، بيبعتوله إنه كل القلاع البرانية بأوكويتسو وقعت، وأكتر من 1000 عسكري من قوات ياماتو انقتلوا. هيدا غير حكام القلاع وعدد من حرس الحدود. دغري ريومون بيأمر حاكم فوكوي يجمع كل العسكر والمؤونة بقلب ريهوكو فورا. الحاكم بيعترض وبيقله إنه هيدا الشي يعني نترك مناطق كتير بلا دفاع، بس ريومون بيعصب وبيشرح له إنه تشتيت القوات هو السبب الأساسي لخسروا أوكويتسو. وبيرجع بيقله إنه الأرض فينا نرجع نردها بعدين، بس الأرواح يلي بتروح ما بقى ترجع أبدا. كرمال هيك بيطلب يبلشوا ينقلوا المدنيين والعسكر لريهوكو بنفس الليلة. بعدين بيظهر كيكو وهو عم يعزي ريومون بمقتل الحاكم ساتو، وبيبلش يحلل بالوضع هلأ، وبيشرح إنه جيش سي حط كل تقله وقته بهجوم أوكويتسو، ومشان هيك مستبعد كتير يقدر يضرب القوة الأساسية للياماتو ضربة مباشرة. بس المشكلة الأكبر والمصيبة إنه قادة ياماتو يلي بقلب كانازاوا ما معهم خبر أصلا إنه الحرب بلشت، وهيدا الشي بيخليهم مثل الرهائن بالمدينة. وبيقول له إنه كل شي هلأ معلق على الخطة يلي جهزوها من قبل. بيعرف موتون نغاو أخيرا إنه ريومون سحب حاله وانسحب على فوكوي، وبيتأكد كمان إنه المندوب يلي جرب يحذر سوغو انقتل قبل ما يوصل. وبتوصلوا معلومات إنه شيريو ناغامين بعد ما قطع نهر تيدوري، وإنه قواته بعدها واقفة مكانها. هون ناغاو ببلش يفكر بخطة جديدة، بيقول إنه سوغو وقادة الياماتو يلي بمكانزاوا صاروا بشكلوا خطر هلأ، لأنه إذا شموا خبر وعرفوا الحقيقة الوضع رح يقلب بالكامل فوق راسنا. كرمال هيك بيقرر يصفيهم كلهم بنفس الليلة. كم واحد من رجاله بينصدموا لأنه أوامر واجيما الأساسية كانت بس يحبسوا قوات ياماتو بين الكانازاوا ومش يقتلوهم. بس نغاو بيشرح لهم إنه ما عمل أي إنجاز حرزان بكل هالحرب، وإنه كل اللي عمله لحد هلأ هو يروح على الحفلات ويبلع إهانات. كيرمال هيك بده يطلع بنتيجة تبيض وجهه وتثبت قيمته قدام أوغا واجيما وحكومة يسي. ومن بعدها ببلش يجهز للهجمة الليلية بنفسه. على الميل التانية بيكون سوغو وتونو تسوغو تيرا بقلب النزل. تونو تسوغو عم يتفلسف ويشوف حاله كالعادة، وبالمقابل تاماكي بيروح ليساعد سوغو يغير تيابه. ببلش نغا وينفذ الهجوم، بيأمر رجاله ما يستعملوا البنادة ولا الأسهم المولعة نار تم يتأذوا المدنيين وتنكشف الطبخة بسرعة. وكمان بيطلب منهم يخلصوا على الحراس أول شي، وبعدين يفوتوا على النزل فرد فوتة. وقت الهجوم رجال سي بيقدروا يصفوا عدد كبير من الحراس بسرعة. بضل سوغو مربط بالحبال بس بيكون رايق وعم يسمع صوت خطوات مقاتلين سي. بس يقتحموا الأوضة أول شي بيعملوه بيقتلوا تاماكي، بس سوغو بيحرك حاله وبيقدر يوقع كم زلمة أرض رغم إنه مربط، بس بينصاب بالسيف. وبعدها بيتعرض لهجمة خطيرة من واحد من حراس سي، بس تونو تسوغو بيقوس وبيخلص سوغو بآخر لحظة. هون تونوتسوغو بينهار نفسيا ولأول مرة بسبب موت تاماكي، ولأنه كمان استوعب وعرف إنه أبوه بعته على كانيزاوا بلا أي حماية حقيقية، وإنه كان مستعد يضحي فيه على الآخر. ببلش تونوتسوغو يعتذر من سوغو على كل حركاته وتصرفاته القديمة، وبيعترف إنه غلط لما طنش وما رد على تحذيراته. وبيرجع بيطلب منه يساعده تيرجع على ياماتو، لأنه ما بده يموت هون موتي بلا طعمة. سوغو بيوافق يساعده وبيشيلوا معه رغم جروحاته الخطيرة. وهن وعم يهربوا بشوارع كانازاوا بيطلع بوجههم موتون ناغاو بنفسه. هون ناغاو ببقى البحصة وبيكشف عن مشاعره الحقيقية،
وبده يثبت حاله قدام القادم أوغا واجيما، وبيجرب يقتل ساوجو. بس المعركة بتوقف فجأة لما بيظهر شيريو ناغامين على غفلة وبيقوس على رجال سي، وناغاو بيأكل قواصة قاتلة بصدره. بآخر لحظات حياته بيتذكر ناغاو الرسالة المكتوبة بخط إيد أوغا واجيما، وبيستوعب إنه فشل على الآخر، وبيقول لحاله إنها رح تكرهه هلأ لأنه نزع كل شي وضيعه. وبعدها بيموت بالشارع، والمعركة بعدها شعلة حواليه. بعد كل هيدا بيكشف شيريو إنه كان عم ينفذ أوامر سرية من كيكو، وإنه مخبى عساكره قرب نهر سايم الأول تحسبا لأي غدر أو خيانة بقلب كانازاوي. وهيك بتخلص معركة كانازاوا الليلية بفشل كامل من وراء خطة موتون ناغاو. وبالمقابل بيقدر سوغو وتونو تسوغو وشيريو يهربوا مع قوات ياماتو ويرجعوا على فوكوي تدعموا ريومون. بعد 5 أيام بتنتشر أخبار الحرب بكل أنحاء ياماتو بسرعة مش طبيعية. العاصمة أوساكا بتولع وبتدخل بحالة هيجان، والعالم بينزلوا بمظاهرات بيطالبوا بمسح سي وضمها بالكامل. هون ميسومة ببلش يشك إنه في جهة بقلب الحكومة عم تتعمد تولع الحرب وتحرك الشارع والرأي العام تتوصل لمصالح وأهداف سياسية أكبر. وبيرجع بلمح إنه الشخص الوحيد يلي قادر يحرك جيش بهالضخامة هو دينكي تايرا. وهيدا بيعني إنه هالحرب هلأ يمكن تكون جزء من مخطط كبير تسيطروا على البلد كله. وهون بتخلص الحلقة السابعة. ما تنسونا باللايك والاشتراك، وميرسي كتير لأنكم تابعتوا الملخص للآخر، ومع السلامة.